واحد المعلومة مهمة بزاف. قال لهم هاد السيدة فعلا مرة مرة تجي الام ديالها، ولكن هذاك السيد اللي تيجي لعندها ماشي خوها، راه الزوج ديالها، وهو اللي خدام معاه في المقاولة ديالو، عنده شركة كبيرة ديال البناء. وهذه كانت معلومة مهمة للبوليس. مشاو البوليس للشركة ديال هاد السيد، ولكن قال لهم واحد السيد اللي هو المساعد ديالو، قال لهم راه باقي ما جاش للشركة. خداو من عنده العنوان السكن ديالو واتجهوا البوليس الفيلا ديال هاد المقاول. خرج عندهم سولوه واش انت صاحب مقاولة البناء؟ قال لهم اه هو انا. قالوا ليه بغينا نسولوك شي اسئلة بسيطة. قالوا ليه واش انت مزوج جوج عيالات؟ قال لهم اه سيدي. قالوا ليه الزوجة ديالك الثانية في مسكنها؟ قال لهم مسكنها في واحد الشقة، والزوجة الاولى راه هي ساكنة هنا في هاد الفيلا. قالوا ليه وقتاش تزوجتي بالمرأة الثانية؟